صحاباتي الفنات، شكرا لكم بزاف، شكرا على les messages ديالكم. شوفوا، هذاك l'événement كان في شهر 11، انتم عارفين في شهر 11، donc انا ما قديتش نقول لكم، انتم عارفين الظروف ما تسمحش انني نقدر نقول، راكم عارفين كل شيء. mais الحمد لله، كانت غير العائله، كانت غير ماما وبابا و vraiment العائلة القريبة قريبه القريبه، وما درت لا حنة لا حتى شي حاجه، هذاك غير كان غير عشاء حنينه. حلفت ما نحنيش تجي دودو، وان شاء الله ندير واحد المناسبة اللي غيكونوا فيها صحابي وغيكونوا فيها العائلة ديالي وغتكون دودو ان شاء الله يا ربي. داكشي علاش كنحاول نقادو الامور باش ملي تجي دودو عاد نديرو شي حفيله ان شاء الله اللي تكون، المهم ماشي تسمعوا حفيله، ولكن المهم زويونه، تكون فيها دودو، تكون فيها اختي، وننقشوا داكشي. المهم نفرح براسي، ما دوزتش القليل، ولكن الحمد لله. ونقول لكم واحد الحاجة دائما: وان ينصركم الله فلا غالب لكم. الحمد لله، شنو ما واخا ما عرفت شنو يوقع، ربي كينصركم، الحمد لله.